سمية، سمية، وراها وراها، عذن ولا مازال؟ مازال ما عذنش. مشي سمعت يعذن؟ هذاك تاع الظهر. يا بويا تاع الظهر، هاي شدر في رمضان. بويا خي، بويا خي، بويا خي. سمية، يمشي عاود عذن؟ هذاك تاع العصر. بويا خي، يا بويا خي، يا بويا شدر في رمضان. بويا خي، يا بويا خي، يا بويا خي. سمية، شحال باقي المغرب شحال؟ 2 سوايع و20 دقيقة. او يا بويا خي شي يفوتها لي. يا بويا خي، انا صاي ما كملت، كملني رمضان كملني. هاي هذاك شو ذاك الماء، شو ذاك الماء، هاي الحمى قلبتني. هاي بويا خي، هاي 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 بويا خي، شد في رمضان. بويا خي. سمية، غدوة الصباح باك نروح عند الطبيب. ان شاء الله. غدوة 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 ندو كروسة تاع الحاج بن علي ندوها عند الطبيب. شوفي، انا غادي نلعبها مريض وانت يسوقي بيها كروسة، من يسقسيك قولي لهم باللي مريض فيه الحلوة، فيه الروماتيز، ما نجمش كمل رمضان. بويا خي، صاي صاي. بويا خي، رمضان كي شادر فيها رمضان، كملني كملني. ندو معانا عبدقة، واه بويا واه، تغدى معانا، واه بويا نغدى معاكم، نغدى معاكم. هيا تهلا ولدي تهلا، من يسقسيك الطبيب قول لها بويا بويا مريض في روماتيز وفيه القلب وما ينجمش يصوم. بويا انا ما بويا بويا انا ما نقولناش، والله نبيعك عند الطبيب، نقول لها نخلي نخلي، والله نبيعك عند الطبيب، ونقول لها باللي راه لاعبها غلبها رمضان وتلعب مع عمها. اذهب بي عاد بغرفتك، اذهب بي عاد بكلب.